السلام عليكم حبايب قلبي، شلونكم؟ شخباركم؟ مشتاق لكم كلش هواي. طبعا انصحكم لا تفوتون لحظة واحدة من هاي الحلقة، لان حلقتنا راح تصير ممتعة جدا. واشكركم على 3 مليون، هذا كله بفضل الله سبحانه وتعالى وبفضلكم وبوجودكم. ان شاء الله نوصل ل 10 مليون، وضامنكم مفاجاة مال 3 مليون، انا متاكد راح تعجبكم وراح تفرحكم. وشكرا لصاحب الصندوق بمناسبة ال 3 مليون جاب لنا اياها هديه، شكرا لك من القلب. قبل كل شيء خلونا like واشتراك، اللي ما مشترك خليه يشترك، واللي ما مخلي like يخلي like، بس على طريقة جديدة، على طريقة همسة. شنو هاي من طريقة؟ هيك يسووا له بخشمهم. يعني يخلوا like بخشمهم؟ ايه صدق هاي حلوة، خلوا like بخشمكم، بس للأمانة كون اللي يخلي like صدق بخشمه يكتب لنا بالتعليقات، راح نحسب ايش كم واحد مخلي لايكات بخشمهم. يعني اليوم احنا سهرة. يلا خلينا نبلش. واو همسة، ها كل واحد له سحبة قدام المتابعين. حلوات. يلا لا تبوعي، ما يصير. لا ما اشوف عمو، ما اشوف. يلا سحبي. انت اول. انا اول؟ ايه. okay. headphone. ترى لازم تغمض. يلا. يا شيل. headphone. هو نسيته. حلو. okay. يلا خلي نشوف. همسة بدون ما مغمضين، يلا سحبي. يسرى يمنى، يسرى يمنى. راحت للشغله الكبيرة. ابويا الله، هيدفونات مال العاب مال بوبجي، ترتيبات يعني كلش حلوة. كلش حلوة. شوفوا هاي تشبه همسة. okay هسه دورك. مو صدق الشبه؟ ترى هي مالتي. يلا. شنو اخذتها؟ تمام. يلا جا دورك. كفر. هاي خلي الك. يلا سهل. انا راح اغمض. شباب يعني دي شغلات كلش حلوة انا شفتها. اضاءة. حلوة. تفيدك. يلا. ما راح افتحها، بس هاي ما راح افتحها. حلوة. شكرا. هيدفونات. يا عيني. خلي اشوف شكو ولا اغمض عيوني بعد. شباب اللي محتاج لشغلة خلي يكتب لنا بالتعليقات. اي واحنا ندزها مثل ذيك ما ندزها. هاي قبل هاي غير تدللون. يلا قرار. رشيد. يعني انت ترحين للشغلات الخشنة ليش؟ انت قزمه. قرار. شنو ها؟ خرب. وقفي. وقراني. والله عبالي سماعات. لا موبايل. ما يلا. موبايل. الله cover حلو بس ما يصير على موبايلي، بك الله يسلمك. هو cover يا الله. ترى شنو؟ زعطوطه تضحكون علي. يلا حلو حلو. بشاحنه اصلية. يلا. يعني هو كرتونة مال موبايل ما ادري. لا عاد الموبايل وين وديته؟ الموبايل بلكي نلقاه هنا. يلا. بلكي تلقاه اني. عارضه حلو. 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 عمي كان نص، هاي اشوف اني. حظه حلو شباب. لحد الان كل الصناديق العشوائية اللي بقنواتنا انا بيهن حظه حلو. اوه انا عباي ثقيلة. هاي على مود خبصك خبيصه. ما تسمعنا صحيح. قرار. ترى مايكروفون بطولك. شنو تخبصين؟ ها شباب مو بطولها؟ شنو بطولك؟ قرار. والله اليوم ما خليك تنام. اصلي. لقيت لي شغله حلوة. شنو هاي؟ شباب خوش ضبه مال هيدفونات. اللي يكتب لي، اللي ما عنده headphone خليه يكتب لي بالتعليقات وراح ادز له اياه، لان عندي هواي وين اوديهم؟ اكيد يدللون. راح اوزع لجماعتي كلهم من عندها وما تخلص. هاي شنو؟ هاي شنو هاي؟ شباب شنو هاي؟ كلها شدات. كلها درازن. كلها درزن. ادري اريد افتح محل. لا انا راح افتح بسطيه وابيع كلهن. بسطيه مال موبايلات. ايه واشتروا من عندي. ترى ذني يصيرون اكثر من بسطيه، ذني يسوون محل. هسه هاي يلا يلا هسه والي قرار. يلا. لا الك الك. اي الي. شنو هذا الموبايل؟ الهمسه، والله الهمسه، والله متقصد، والله العظيم شباب هذا اللي دز الصندوق متقصد. يلا وينك ايش موبايل الازمات بس؟ يعني حتى هنا ما خاصة من طولي. اوف بس دقيقة. يا خرب حظك. شاحنة وياه. شوف شاحنته ايش كبرها. الله بس شباب ركزوا لي شوية، ركزوا لي شوية شباب. جداها. والنبي موبايل. يا عنوني. شباب هاي شاحنته. هاي شنو؟ انا بس مفكر شغله واحدة. الرام والخط وين يصير؟ يا فدوة عنو شوفوا. مني الك هديه هذا. صدق؟ مني الك. شكرا. للقزمات. بس خلينا نسحب سحبه من مكانه. شباب كرتون تضحك. انا كرتون. ما حلو حلو. ترى هاي مال ال headphone احسن من الكرتونه. يا يخبط. يوي شو كبره. شوف والله شباب ما رخصتكم. ترى اريد موبايلي. هذا احترق ابويا راح. ما شنو هاي؟ احول ما يقعد راحة. يلا عطله شباب شوفوا الهيدفونات هاي ما راح اوديها لهم، اعلقهم بالغرفة ايش اسوي؟ يلا هسه الي ترى الي. كرار انت سحبت مرتين. مو ذاك اعطيتك اياه الموبايل شباب. اي صح اي صح يلا. ما غش. خطأ هو قبل ابد ما غش. كرار ابويا كسرنا. شنو هاي؟ انا يوم بس بال يلا انا اعتبر روحي سحبت لان هاي طاح من عندي. وشنو هاي؟ همسة هاي مال ولد وانت ذيك مال بنات، اعطيني اياها. ها؟ اعطيني اياها هذيك مو مال بنات عندك؟ يلا خطير. شوف ايش قد خطيرة. يلا خلينا نشوف بعد. يلا. شنو هاي شاحنة مدري شنو؟ شاحنة؟ شاحنة اي. شاحنة مال لابتوب. لا لا والله هاي لابتوب. ما اعرف بس حلوة. بس حلوة. راح كلنا بيها. كيف والله مال توصاله. ايه حلو. يا شنو هاي؟ انا ما اعرف ليش همسة تروح يعني الشغلات الكبار، انت قزمه. هذا MP3 مال سيارة شباب، اللي عنده سيارة اخذهن لك. خليك. شيء ما يفيدني ما اريد. خلينا نشوف. ها شنو؟ ايه يا نسيت. فلاشات. ادري خلوا لي فلاش واحد، حاطين لي 12 واحد شو تسوون؟ ها هم يفيدنا. يلا خلينا نشوف. شاتو ماتو. wow موبايل هم قزمات والله. شوف شنو هاي؟ okay والله دقيقة. يا فدوة انت ايش قد حباب اللي وديت لنا الصندوق. بس خلينا نكسره. يا الله. اوه زين هذا كبير كبير زين شباب. هاي الك يلا الك يلا. هاي مال رياجيل. هذا مو مال يوتيوب وهاي السوالف، اللي عنده صرصر يجني صرصر بس وقفوا، اللي عنده صرصر يجني صرصر شلون يشاهدنا؟ لازم ما يصير. يلا اللي يريده خليه يجي ياخذه. okay هاي خليه يمك يلا. هو انا سحبته مو؟ شباب انا اي انا سحبته يعني هسه دور. انت اعطيتيني اياه؟ اي نسيت. هو حتى انا راح اتبرع بيه. يلا كمل. wow wow. هسه هاي بيش كرات؟ ايش ما تدري عندي محل. okay حلو حلو والله بمفاجآت تخبل. اي اي يلا خلينا نشوف. ما يصير ما يصير. شنو هاي كل هذا؟ هو الصندوق بس للاكسسوارات والموبايلات، يعني ايش تبدين يطلع لك؟ بس الله بس حلو بس حلوة تمام. قلدتني من بسة الموبايل. ها ليش هسه الي. الله هذا حلو. هذا شو اسمه؟ روبوت. روبوت. صارت عركة بحلقة شو. تمام يلا. شفت لي فلقوه حلوة والنبي موبايل Redmi 9 شباب. okay Redmi 9 مو انا لقيته؟ اي شنو لقيته؟ قرار 9 يعني قزمه 10 انت قوي. يا الله بس كون مفارقه، احنا خايفين من الصدمات. هسه لحد الان طلعت لك لبسه وشغلات مالت التليفون. يلا مو قلبه راح. كرتونة التليفون. اي وين العب؟ شوف المتابعين شلون يباوعون. شوفي شوفي. خاب حظي. هسه ارتاحيتوا؟ ماكو ادري شنو مادينا بس يا حنا. شنو هاي؟ لا بس هو ودانا موبايل عنوني هيك صغيرون. هذا العنوني يسوى ذني 3. والله يسوى ذني هي كلها حلو، يعني احسه شيء حلو. بس ادري okay هسه اجى دورك. يلا اجى دوري. يلا عاد قلت لك انا اخذت شغلات شنو صار. ايه تليفون. هاي الثالث، هذا الخامس، هذا خامس تليفون. هاي هم كرتون. انا مفلسه يعني. قلبي يقول لي ايس الحياة. ايه نخليه قبال شلون؟ عود بأيسر. بس شوف الثقل مالته. كرر اعطيني خلينا نفتحه. لا اعطيك اياه هذا يطلع بيه ما بيه انا ما له علاقة، بس اخذ الغراض كلها؟ لا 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 متامله كل لان الشغلات بيه كلش حلوة. والله شاحنة بدون ما افتحها، والله قمت اعرفهن، صارت لي خبره. حتى شاحنة ماكو، والنبي حتى شاحنة ماكو شباب فارغة. وعلي يعني خوش بري معدل اليوم. انا هسه انا كلش مطمئنة، يعني ترى راخذ هذا كله. بعد بي شغلات همسة هواي. okay يلا موس. ها مال حاسوب. هسه اجى دور انا. يلا انت بس سحبتي. شوف هذا ايش قد. هاي ما احبها. هيدفونات ما هيدفونات هواي، انا هسه هواي صارت ما اريد. يلا شباب اللي يريد هيدفونات مال Type C خليه يكتب لنا التعليقات. ايه يلا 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 اسحب اسحب من هاي الجهة، من هاي الجهة. بس صبري. إيه؟ اللي يندل بيتنا خليه يجينا، انا نعطيه الغراض. والله نعطيه اللي يحتاجه. okay هاي الجهة هاي الجهة. يلا اسحب. شنو؟ okay طاحت من عنده. شنو؟ والله ما ادري. ها MP3 MP3. الله حلو عنوني. والله حلو. شكله حلو صحيح، حلو. مثل ذن القديمة. مرتب صغيرون. شايف؟ اقول لك انا اتذكر بيبيتي عندها واحد مثل هذا هيك مخليته. الله يرحمه. ها؟ اي. وتسمع ام كلثوم. لا بالي بلا بالي شلون هي تغني. okay هسه انا راح انا هسه دوري مو؟ يلا. ايه سهل بس لا تباوعيني. ما نباع ترى تصدق. تليفون. والله مو تليفون، هاي ما ادري شنو، شاحن اظن. يما ثقيلة. ايه بس شنو هاي؟ خلينا نشوف حظك. ترى القزمات هم عندهم حظ شباب. طبعا. شاحن. والله هاي تفيدني يعني. شاحن. كل يومية اني يعني كل يومية اني يعني اني شاحنتي اخذها كرار، والله هيك على الشاحنة. هذا شنو كرار؟ شاحن هذا يفيدك بعد، لا تقول لي على شاحن ولا تعال اعطيني السيارة ولا هاي. همسة ترى انتي كل جاية تاخذين لك 3 شاحنات 4 من عندي، وين تودينا اللي تاكليهن؟ كرار ايش قد ما تقول. ها يلا. ايه يلا حلو. الك مال بنوتات هاك. شكرا يكسي. يلا بس خل اسحب بمكانه. يلا عم اسحب يلا. هيدفونات. طبعا لان كلش حلوات تشوفون شباب؟ ايه شنو؟ ادري تردين تبوقيني؟ لا انا ما ابوق كرار. شوف بس شوف هنا بعد انا هنا هذن عيون عندي هنا. تبوقيني؟ لا انا ما ابوق. سحبي. ايه سحبي. هسه انت حطت لي 3 حاجات ترى كلهم انا اخذتهن. ترى وتقول لي تبوقين؟ وهسه اقدر اخذهن. اما الشاحن هاي قديمة. صدق قديمة. بويا بنكم شنو؟ اقول؟ ترى اعتقد نصكم ما تعرفوها. ليش؟ ما واعين عليها عمي. يعني عمر 4 سنين. البعض يعني اي. اي. هاي قديمة. هاي شاحنة خارجية. بس اللي عرفها قبل لا اقول يكتب لي بالتعليقات. صفقوله صفقوله. انا شنو ترى هسه انا كرار. هاي ما تسوى اخذها، انت سحبتيها. ما سحبت انا. انت؟ انت. انت. اي. خلينا نسحب. شاحنة. كلها شاحنات. بس هاي يمكن اصلية يعني كلش اصلية كلش. يا اخي اللي معوز شاحنة يجي ياخذ الشاحنات كلها. يلا سحبي. هسه دوري. شفت لي شغلة سحبي يلا بسرعة خليني اسحب. يسرى يمنا. على صفحتك. اه. يلا. ما ادري يلا. انا شفت هاي. شنو هاي؟ صندوق مال قزمان. خلينا نشوف ايش فيه. شوف شغلات نص حاطينها مال قزمان. بشفتات مال بوبجي مال موبايل. مو انا اقول لك ليش، من كثر ما ملوا الناس قزمه ما قزمه قاموا يدزوا لك كل شغلات مال قزمه. ارتاحت؟ ما علي يعني. ارتاحت؟ هسه شنو هالكراهيه؟ شوي شوي. اوه هم زين. هاي نقصي شاحنة مال ايفون اصلية. شباب شاحنة مال ايفون. هاي الاصلية اللي يحتاجها خليه يكتب لي بالتعليقات وانا ادز لها اياها او خليه يجي لبيتنا اعطيه اياها، لان انا عندي صار 2. يلا إيه. سحبي سحبي. ايه هاي هسه اسحب. شو ما ارتاحيتي؟ ايش سويتي؟ خرب عقلي. شنو؟ هذا. يا صغيرون. إيه. على قدك يلا. يلا هسه شنو؟ ها. اللي شنو؟ شكرا رحمة الله والديك، يلا ما قصرت. شاحنة. شاحنة. بعد حتى تعبت احكي مواصفات، هاي شاحنة. هسه دوري. يلا. ادري شنو السحر هذا. جاي اسحب، لا جاي اسبح اسبح. تسحبين لو تسبحين؟ اسبح. تقول جاي اسحب. يلا. هاي اعتقد مال السيارة. مال السيارة يا. ايه هاي تفيد كريم خطير. شوف قول له همسة ما تذكر. كريم غير انت ترسل سيارته غراض من عندنا. إيه؟ لا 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 كريم. هاي ميتة. ميتة، ايش قايلة؟ هاي يعني هاي شو اسمه هيجي. هاي مو داير ما داير، هالشغلات كلها خشنات، موبايل نايم عليها مدري شنو. خطية. شوفي شلون صايرة. مسكينة والله. كسرت خاطر. خطية. يلا يلا الك. يلا. الله اكبر. هاي بقد لا لا مو مال كرتونة بس هذا. بس قرار تفيدنا. مو مال كرتونة، تفيدنا. عبالي مال المساعة الكرتونه الفارغة، بس مو مال. لا لا بس تفيد. تفيد اكيد خذها تفيد. خذها قرار. لا لا ما اريد. لا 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 والله. لا انت صدق. يلا هسه الي. هذني الله لا يكذبني يمكن صار عندي 10 منهن. بس حلوات يفيدن، او احنا اكثر راح يعني اللي يريد ياخذ. يلا. انا ما اشوف، انا ما باوع نهائيا، بس هيدفونات. شو؟ هيدفونات مال ايفون الاصلية. ايه. شباب شوف يدتها cute، يدتها cute. لا هو مو cute، او شوفوها. بلكي تربحين ايفون واخذيهن. مال الايفون هذا حلو لا يستحق. خذيه تسحب فيه، ادري تذبين عليه شنو. ايه. كيبل ما شاحنة، حلو. ايه هسه اماني. يلا الك. انا عجبتني بس هاي. والله صدق حلوة. يعني ايش قد cute ونظيفه يا ربي. ايه. طبعا نظيفة غير جديدة. يلا انا متاكد بمفاجآت وبصدمات هذا الصندوق. اي بالاخير ان شاء الله. كلش متاكد من هذا الكلام. okay هسه دوري قرار كافي. واي سحبت انت؟ حلو. headphone. لا هذا روبوت كلش حلو هذا. هو headphone، هو نفسه، غير هو يستمع بيه. اجى هو نفس الشيء، بس هذا اسمه ريبوت، هذا اسمه headphone. ليش ما تخلون وحده؟ ما تخلون يا اخي الناس كريمين، الناس يحبوننا، يعني ليش عم رحمه الله والديك. حلو حلو حلو. هسه اجى انا تعال يمكن انا ربحت اثنين، ها تاخذيهم. وزعي. ايه ها يلا. هاي بثواب 3 مليون. ميت هو له 3 مليون. 3 مليون وين راح؟ اشتكوا عليها يا شباب، اسجنوها اسجنوها. لا لا هي هاي okay. هسه هاي شنو؟ اعتقد هم مال السيارة. مال السيارة. انا عندي سيارة. بالمستقبل ما تشترين هاي السيارة كبرها، ما ذاك اليوم جبت اشتكتك كبرها. قنعتني. هاي شنو يلا؟ هذا مال تليفوني، مبينة مال تليفوني. هاي همينة هاي، اوه هاي وايد تاخذ. حلو. هاي صدق تفيد، على مود ما يصير عركة بين الاخوان. شباب هاي تسع واحد، شايف الاخوان؟ اعطيني شاحنة، هذا يقول له لا اعطيني اياها، هذا على ما هي هاي مال عائلة. عائلية. هاي تخلوها يم الحجية وكلكم تلتمون يمها. يعني بيها هواي مكان. headphone. headphone، انا بعد ما احكي، كل ما اسحب اقول له والله headphone. انا راح احذر من اسحب. headphone. هذا اسمه ريبوت. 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 شاحنة بدون ما اشوف. شنو؟ اصابع مال العاب. يلا لابسن هنا. تلمس بيها. هاي تفيدك لان انت تلعب. يلا. سهل. يقول لا ما العب، بس هو يلعب وانا اشوف بعيوني، يقول لا. هنا 6 لعبات عندي، ايش عندي انا يا همسة. يلا سهل. 24 ساعة عليها. حلو حلو. الي. ادري ليش، بس خلينا نشوف. درزن مال سماعات، حظك حلو همسة. شكرا. يلا. بالعافية. لا الي عندي. okay. عليك الله خذي. اوه فدوة عنوش. يعني هذا 19 ما ادري 20 19 الي؟ يعني 9 29 رحم الله والديك ما قصرت. بالانجليزي. يلا الي الي كرار. زين حافظه. ايه. يلا. headphone. headphone بدون ما تشوف. headphone. روبوت. يو. شنو هاي؟ موجود. لا. والله عبالي ما موجود. بعد الشك اثم. هاي احنا شكينا. وهي صدق هيك يلا سحبي. هي هيك صدق؟ اها. headphone. headphone. صار انا عندي اليوم بالليل ما انام، كل ساعة اقول headphone. حلو. ما احكيها، قلتها مرتين. يوه صدق هذا cute صدق. حلوة البنوته. يلا تريد انطيها اياه لين ما تسرع الموبايل. نفس اللي قبله. بدون ما تو صار امان MP3. يلا حلو. شوف طريقة همسة بس ما رخصتها. شوف همسة. جول. لا يلا هي هاي. خبلة شباب خبلة. يلا شنو هذا؟ هيدفونات. خلاص بلا ما احكي. شنو هذا؟ headphone. بس قل لي متعمد انت؟ يعني اكسسواراتك هواي. اللي دزيت لنا هديه، ليش ما دزيت لنا؟ بس حلوات حلوات شكرا. عاشت ايدك والله كلش حلو. هاي شنو؟ مال الموبايل بس شنو؟ حلو. هاي شو شاحنة بس يسمونها wireless يمكن. قرار ضم هي شاحنة. ما تبديها؟ لا. okay. wireless غيره ما. okay. شباب تطلع دور مو هاي شنو؟ هاي شو هم من headphone؟ بس ماكو headphone هالكبر. بس شو حلو يعني كرتون هيجي. wow شغله غريبة شباب. صدق حلو. يا بس حلو مرتب. يا فدوة. خلينا نسمع. بعدك وحدة؟ لا هي بس وحدة. اوف خلينا نشوف شنو. هاي شاحناتها وترتيباتها. بس حلو حلو. حلو. هاي انا سحبتهم. اي ادري. ترى ما راح اخذ عندي 6 اعطيك. لا بس هاي حلوة عجبتني كلش. تريدها؟ حلوة. لا عندي هواي. okay. يلا بعدين. يلا. اسحب يلا انا سحبت. الي هاي. روبوت. بالعافية. حتى اشوف لي مكان اخليهن بيه، صار عندي هواي. والله انا عبالي قلوب. شنو؟ شاحنة؟ ايه عبالي قلوب. شاحنة. okay سحبي. شغلتي هيدفونات. هيدفونات. وهاي شنو؟ هاي شنو؟ همينة. هم هيدفونات. okay. فلاش. فلاش طبعا يخدمني للتصوير. هاي تفيدك. يلا سحبي. شوف همسة لا تباوعين. يلا سحبي. ما اشوف انا. اقول لك الصندوق ببركة يمكن هواي بي لو انا متوهم شباب. هم هيدفونات. هيدفونات؟ هم حلوات حلوات دور احمر يعني. الله هاي تحويله نقل الفيديوهات. هاي كل شيء يعني انا محتاجها. هم زين. يلا. ايه شفت ايش ترى؟ لا هو شنو؟ هو هم headphone وهم هاي ماكو شيء. okay. شفتات مال بوبجي. ما اعرف. حلو. هاي هم headphone. headphone شباب شي يقول كم headphone صار عندنا؟ اي والله كل واحد يحسب. فلاش 16 جيجا حلو. يلا سحبي. شنو؟ اي لا اسمع تحويله مال فيديوهات مال ايفون، اعطيني اياها محتاجها. تدري شنو هاي؟ كبسول ما وجع راس، كبسول حب. هاي مال هماتين نقل فيديوهات بس للايفون. يلا تفيدك. عندي ايفون انا جالكسي، اثنين هن يجني هم زين. يلا اسحب لك. Headphone type C. شباب ما شاء الله، اعتقد يعني ثلاث ارباعكم type C. كتبوا لي خليني ادز لكم اياها. Okay، هسه هاي هاي توصلها مو؟ ايه. إيه. كابل مال شحن، واخر فلاش، وسحبت ثلاث فلاشات اخر شيء. ايش قد؟ 8 جيجا. والى هنا وصلنا لختام الحلقه، ويا رب تكون الحلقة عجبتكم واستمتعتوا بها. شباب، اكتبوا لنا منو حظه احلى، اني لو همسه؟ اني. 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 اني كرار. هم يحكمون، راح يكتبون بالتعليقات وراح نراقب التعليقات منو حظه احلى، تمام؟ Okay. لا تنسون ال like والاشتراك، اللي ما مشترك خليه يشترك، واللي ما مخلي like اكيد يخلي like. اريدكم تدزون لكل اصدقائكم حتى يشوفون هذا الفيديو ويستمتعون به. انتظرونا بمفاجات جديدة والقادم افضل. نحبكم كل شويه، bye. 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 bye.